السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة اللي غادي نشوف فيها بطبيعة الحال الكمالة ديال الكور ديال بوليسيون. إذا وصلنا للبارتي نيميرو 2 وسي اوبليغاتوار أنك تكون شفتي معايا البارتي 1 باش تعرف لا ديفيرونس اونتر اون ماتيير اورغانيك اي اون ماتيير انورغانيك. شنو غنشوفوا اليوم؟ غادي نشوفوا لي تكنيك دو تريتمون اي فالوريزاسيون دي ديشي ميناجي. كيفاش لي ديشي ميناجي كنعطاوهم يعني كنتعاملوا معاهم لي تكنيك ديالنا اللي كاينين دو لا جيستيون دي ديشي اي بيان سور باش نعطيهم فالور. غنشوف بان لي ديشي ممكن يصاوبوا لهم بزاف د الحوايج. تري بيان. دونك عندنا 5 تكنيك، عندنا التري، عندنا البيوغاز، كومبوستاج، انسينيراسيون، لونفيسمون. خاصك تكون عارف كل تكنيك لاش كتصلح. كاين اللي غنقول لي استاذ في ممكن يحطوا لي هذا الشيء. اول حاجه في لي كيو سي ان سو فورم دو ديفينيسيون، ممكن يقول لك ديفينير باغ اكزومبل لو تري ou bien l'incinération, ou bien le compostage, ou bien le biogaz, هادو كلهم فايتين تحطوا sous forme de définition. ممكن يقول لك question directe، يعطيني دو تكنيك دو تريتمون دي ماتيير اورغانيك، يقول لك غير لي ماتيير اورغانيك. خاصك تكون عارف بالضبط شكون اللي كيصلح الماتيير اورغانيك هادو كلهم. ممكن يقول لك عطيني تكنيك دو تريتمون دو ماتيير اورغانيك كي ليبر دو لينيرجي. ماتيير اورغانيك كتعطيني انرجي. إذا في الآخر ديال الفيديو خاصك تكون بيان سور قادر أنك تجاوب على هذا الشيء كامل. مزيان. غادي نبداو بأول تكنيك، تكنيك نيميرو 1 سي لو تري. مي كنقول لك تريي شي حاجة هي رتبها. لو تري يعني هو الترتيب والفرز، والنغاب هو الفرز. إذا شنو غنديرو لي ديشي في لي ميزون ديالنا، سوا في لي ميزون سوا في لي زوتيل سوا في الريستورون. يعني اش غادي نديرو؟ غنعزلو لي ديشي بوحدهم، بمعنى غنديرو البلاستيك بوحدو. هادشي كيبدا من لي ميزون. غنديرو البلاستيك بوحدو، لو فيغ الفيغ بوحدو، نديرو لي بابيي بوحدهم، الكارطون بوحدو. هادشي كله كنجمعو بوحدو. وملي كنخرج شنو كنلقى دي بوبيل خاصين بالفيغ، دي بوبيل خاصين بالبلاستيك، دي بوبيل خاصين بلي ميتو. اذا بيان سور حتى كما قلت لكم خاص نلقاو حتى في الشوارع ديالنا هاد لي بوبيل. المغرب ما فيهش هاد لا تكنيك، دونك ما كايناش كما كتشوفوا راه ما كايناش. دونك هذه كتستعمل بزاف في الدول المتقدمه. اذا ما عليناش تكون عارفين الديفينيسيون. تري سي اون اوبيراسيون كي كونسيست ا سيليكسيوني لي ديشي. سي اون تكنيك كي كونسيست ا سيليكسيوني لي ديشي سولون لور ناتور. يعني غندير الفيغ بوحدو، البلاستيك بوحدو الى اخره، سولون لور ناتور الطبيعه ديالهم، اي لور كاتيجوري. حتى الفيغ من بعد ندير الفيغ كولوري بوحدو، نون كولوري بوحدو الى اخره. علاش كنديروا هذا الشيء كامل؟ اول حاجه باش كنعطيو اون نوفيل في لي ديشي. بحال مثلا الالومنيوم انا ساليت منه كنت غادي غير نلوحو، غنعاود نستعملو في حاجه اخرى. دوني اون نوفيل في. اون بلوس الالومنيوم راه الا بقيت يعني كاع ما كندير الغوسيكلاج قرب يتسالي، غيسالي. الا بقيت نخدم الالومنيوم ديما جديد، اول حاجه لو كو ديالو غيطلع، ثاني حاجه غيقلال بزاف. متفقين؟ دونك اي لور كاتيجوري كنا فيغ كولوري نون كولوري بور لا ريوتيليزاسيون اي لو ريسيكلاج. اهم حاجه هو اعاده الاستعمال، اعاده التدوير. دونك ديما كنلقاو هاد لي سامبول دايرين بحال هكا مثلا في كيلكو ماتيير، يعني اعاده التدوير. دابا هاد التري خاص بمن؟ خاص بالماتيير اورغانيك بحال البابي بحال الكارطون بحال البلاستيك، وخاص بماتيير ان اورغانيك علاش بحال الفيغ وشكون و لي ميتو الالومنيوم الى اخره. دونك هاد التري هذا خاص بالماتيير اورغانيك بلوس ماتيير ان اورغانيك بجوجو. راه شرحت في الفيديو السابق شنو هي ماتيير اورغانيك وشنو هي ماتيير ان اورغانيك. تري بيان. دابا لي زيتاب ديال التري ملي خصو يبدا من لي ميزون ديالنا ا دوميسيل. تري غيبدا ا دوميسيل، من بعد غيكملوا لي زوفريي العمال ديال النظافه غيجيو وغيديروا الكوليك ديال لي ديشي. تما غيجمعوا الزاج بوحدو، البلاستيك بوحدو الى اخره. دونك باغ لي زوفريي غيديروا الكوليك ديال لي ديشي، الكوليكت ديال لي ديشي غيجمعوا لي ديشي. متفقين؟ في دي كولي في حزم. متفقين؟ ومن بعد فين غيديروا واحد سونتر دو تري، مركز الانتقاء. تما غتكون واحد الماشين اوتوماتيزي غتكمل لو تري، ماشين اوتوماتيزي. دونك هادشي اللي خاصك تكون عارف على التري. صافي.
هو كنفرزو النفايات. مزيان. دوزيام تكنيك هو البيوغاز. شنو هو البيوغاز؟ البيوغاز سي ان غاز كومبوستيبل قابل للاشتعال، ممكن نشعلوه، ممكن نسخنوا به ولا نطيبوا به، بحال البيوتان. هذا البيوغاز، هذا الميتان. باش كيتسمى بالسي اش 4. اذا اما كتسمى الميتان او بيان ميتانيزاسيون. اذا تبع معايا اش كنديرو، كناخذوا واحد الميليو انايروبي، كناخذوا ان ميليو كيفاش داير انايروبي. مي كنقول انايروبي يعني ديبورفو يعني ديبورفو هي 100 O2. مي كي اوتوماتيكمون مي كنقول لك 100 O2 شنو كيجي لك في دماغك مباشره؟ فيرمونطاسيون. مزيان. اذا كناخذ واحد الوسط هو هذا الوسط ديالي ما فيهش الاو 2. شنو كندير فيه؟ كندير فيه لي ديشي، هنا لي ديشي، وبيان سور غندير ماتيير اورغانيك بقايا الاكل، لي ريزيدو اليمونتير بقايا الاكل. صافي تري بيان. وكندير اون باكتيري شو سميتها الميتانوباكتيريوم. علاش الميتانوباكتيريوم سي اون باكتيري كي سانتيتيز الميتان، كتصاوب ليا الميتان. اش غدير هاد الباكتيري خصها تصاوب الاتي بي ديالها، خصها تصاوب لينيرجي. شنو غدير؟ غدير اليمونطاسيون، غدير التغذيه، غتاكل هاد الماتيير اورغانيك بيان سور بقايا الاكل. وشنو غطرح ليا واحد الغاز. داك الغاز 50% منه غيكون ميتان. مزيان. اش غندير بهذا الميتان؟ راه غاز يعني كومبوستيبل، نقدر ندير منه تدفئه، نطلق منه العافيه، ممكن نطيب به، يعني فيه انرجي. يعني البيوغاز كيهتم بمن؟ غير بالماتيير اورغانيك، متفقين؟ اون بليس شنو فيه؟ فيه انرجي. مزيانه. دونك الا قال لك الاستاذ عطيني اون تكنيك دو تريتمون ديال لي ديشي اورغانيك وكتعطيني انرجي، بيوغاز سيدي. ها هي بيوغاز. صافي. الميتانوباكتيريوم كتطلق لنا داك الغاز اللي هو سي اش 4 50% منه. دونك كما قلنا كنصاوبوا منه انرجي. غنقراو الديفينيسيون. بيوغاز سي لا برودكسيون، هذه سيليكسيون ديال لي ديشي. هنا كننتج، كنصاوب شي حاجه، عندي برودكسيون كننتج. شو كننتج واحد الغاز، لا برودكسيون دان غاز كومبوستيبل قابل للاشتعال. سي اش 4 مين جبناه؟ اترافيغ لا ديغراداسيون بارسيال، حيت الفيرمونطاسيون هي ديغراداسيون بارسيال والريسبيراسيون ديغراداسيون توتال. هنا عندي فيرمونطاسيون دونك ديغراداسيون بارسيال، متفقين؟ دو لا ماتيير اورغانيك سو لانترفونسيون دو ميتانوباكتيريوم. طق حنا كملنا الديفينيسيون. هاد التكنيك الثانيه. تخوازيام تكنيك هو الكومبوستاج. شنو هو الكومبوستاج؟ الكومبوستاج هو كنصاوبو سماد عضوي فين كتنفعنا الاسمده، فين كتنفعنا الاسمده، الكومبوست ولا لي زونغري. كيف كينفعونا في المجال الفلاحي. عندي واحد الارض فلاحيه، ملي كنلوح فيها الاسمده شنو كيوقع؟ النباتات كتنمو بسرعه. شنو هو لو رول دي سيل مينيرو ديال الكومبوست؟ هو لو ديفلوبمون ديال لي بلانت. يعني الكومبوستاج كنستعملو في المجال الفلاحي. واش كاين شي طاقه؟ ما كاين لا طاقه لا والو. ماشي بحال هنا عندك غاز كطيب به، كاين الحراره. هنا غير كتصاوب الاسمده في المجال الفلاحي. غير هاد الاسمده اللي غادي نصاوبو، هاد الكومبوست راه ناتشورال ماشي شيميك، يعني ما غيكونش عنده امباكت على لو سول. تري بيان. دونك شنو هو الكومبوستاج؟ سي لا برودكسيون دو كومبوست انغري اورغانيك. لي زونغري هما الاسمده. صافي متفقين؟ اذا هنا الكومبوستاج هو انتاج السماد العضوي. ممكن يقول كومبوستاج او بيان كومبوست او بيان دي زونغري اورغانيك. هنا لا برودكسيون ديال من؟ ديال الغاز.
هنا لا برودكسيون ديال من ديال كومبوست اقل على البيو غاز والكومبوستاج. هذا برودكسيون ديال غاز، هذا برودكسيون ديال من ديال كومبوست. مزيان utilisable dans le domaine agricole في المجال الفلاحي. pour fertiliser شنو fertiliser؟ تخصيب يعني التربه كتولي غيش بلي سيل مينيرو. pour fertiliser le sol à travers la dégradation totale. دابا هنا تبع معايا الفرق ما بين هذا وهذا. كاينه واحد المعلومه مهمه جدا في التربه. شنو عندنا في التربه؟ في التربه عندنا كائنات حيه. الى عندك واحد الملاحظه ان التربه شنو فيها؟ فيها لي ديكومبوزور، فيها المحللون ديال الارض، الفطريات، البكتيريات. اش كيديروا؟ هادو كيتسموا محللون. يعني اي جثه تحطات في التربه شنو كيوقع ليها؟ كتحلل. اذا الكائنات الحيه ديال التربه لي ديكومبوزور شنو كيديروا؟ كونسوم لا ماتيير اورغانيك وكيصاوبوا لنا لي سيل مينيرو. اذا ممكن ناخذ ديال الارض، الفطريات متفقين، البكتيريات ناخذهم من التربه متفقين، ونعطيهم نفايات الماكله، بقايا الاكل. شنو غيديروا؟ غياخذوا دوك لي ريزيدو اورغانيك وشنو غيصاوبوا لنا؟ غيصاوبوا لنا دي سيل مينيرو. اذا ممكن نصاوب دي سيل مينيرو انطلاقا منين؟ من لي زيتر فيفون ديال لو سول. يعني غادي ناخذ هنا واحد ميليو ايروبي وشنو غادي ندير فيه؟ غادي ندير فيه ماتيير اورغانيك. ها هو هنا ماتيير اورغانيك، بقايا الاكل هما هادو. دونك هذا مثلا ريزيدو alimentaire. تري بيان، ريزيدو alimentaire. وشنو غادي نحط هنا؟ غادي نحط لو سول. علاش لو سول؟ حيت لو سول فيه لي زيتر فيفون، فيه الكائنات الحيه. غنخلط هادشي مع لو سول صافي. غنحط هنا لو سول علاش؟ فيه دي زيتر فيفون، فيه كائنات حيه صافي. وخاص يكون عندنا O2. وممكن نزيد الفوميي دي بوفان، روث البهائم، فوميي دي بوفان. علاش؟ حتى هو راه فيه الماتيير اورغانيك متفقين، حتى هو فيه ماتيير اورغانيك. اون بلوس ممكن نلقاو حتى لي باكتيري ولا لي كوليفورم فيكو، يعني هما اللي كيكونوا في البراز متفقين ديال لي زيتر فيفون. اذا هنا عاوتاني كنضيف ليه فيمي دو بوفان باش نزيد من لي سيل مينيرو. اذا شنو غاديروا الكائنات الحيه؟ غياكلوا ديك الماكله وشنو غيصاوبوا؟ غيصاوبوا لنا السميده. شنو غندير بديك الاسمده؟ غنخصب بها التربه، فيرتيليزاسيون دو سول صافي، انطلاقا شكون من الماتيير اورغانيك. دونك ها انت شنو هو الكومبوستاج؟ غير من الفهم ديالي شنو هو الكومبوستاج؟ هو لا برودكسيون دو كومبوست. شنو هو الكومبوست؟ اونغري اورغانيك، اسمده. مزيان فين كنستعملوها؟ ايتيليزابل دون لو دومين اغريكول، كنستعملوه في الدومين اغريكول. علاش كنديرو في الدومين اغريكول؟ بور فيرتيليزي لو سول. مي كنجيبوها سو لانترفونسيون دي ميكرو اورغانيزم كي ديغراد لا ماتيير اورغانيك دون مانيير توتال. هنا عندنا ريسبيراسيون وهنا شنو عندنا؟ وهنا عندنا فيرمونتاسيون. غير كما كنعرفوا الريسبيراسيون هو ديغاجمون دو شالور، كاين طرح ديال الحراره. الا بقيتي عاقل معايا في الدرس ديال اي تي بي، ملي كدير الريسبيراسيون عندك الغوندومون هو 40% ديال الاي تي بي و60% سو فورم دو شالور روتاردي، كتطلع الحراره. اذا شنو خاصك دير انت؟ اذا الحراره كتطلع دوك الكائنات الحيه ما غيتحملوش ديك التمبيراتور. شنو خاصك دير؟ خاصك دير بغاساج، تقليب، خاصك تخلط هادشي، تخلط بحال هكا. علاش؟ باش تعاود تبرد ديك المنطقه ويقدروا الكائنات الحيه يكملوا لاكتيفيتي ديالهم. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للكومبوستاج. دابا غندوزو لانسينيغاسيون. شنو هي انسينيغاسيون؟ لانسينيغاسيون اون عرب شنو هي؟ دونك هي الترميد. هنا واحد المعلومه مهمه بالنسبه للكومبوستاج، خاص غير بالماتيير اورغانيك وما فيش انرجي. اذا قال لك الاستاذ عطيني دو تكنيك دو تريتمون ديال الماتيير اورغانيك، ممكن تعطيه البيوغاز والكومبوستاج. اما الا قال لك ماتيير اورغانيك وفيها انرجي، البيوغاز. الا قال لك تكنيك دو تريتمون ديال الماتيير اورغانيك و انورغانيك بجوجهم تخي، حيت كنسيليكسيون كيما قلت لك الاورغانيك والانورغانيك. راه الفيغ
مثلا راه ولي ميتو راه انورغانيك والبلاستيك راه اورغانيك هو ولي بابيي والكارطون. مزيان. لانسينيغاسيون هو شنو كنديرو؟ هذه اكثر تكنيك كتهنينا من لي ديشي، حيت هاد التكنيك كلهم شنو كيديروا ريدكسيون دو فوليوم دي ديشي، ولكن لانسينيغاسيون تقريبا كدير ريدكسيون دي ديشي بواحد 90%، ب 90% كتجينا من لي ديشي. اش كنديرو؟ كنشدو لي ديشي وكنحرقوهم في ان فور سبيسيال. دونك خص يكون عندك فور سبيسيال، كناخدو فرن خاص. متفقين؟ دونك سي كوا لانسينيغاسيون؟ سي لا كومبوسيون دي ديشي dans un four spécial ما بين 800 و 1000 دوغري سلسيوس. سو كي دون شنو غيعطيني هادشي؟ من غنشد لي ديشي وغنبدا نحرقهم، راه بيان سور غتكون لا شالور، يعني غادا تكون انرجي تيرميك هاكاك. دونك كاينه الانرجي، هاد الانرجي ممكن تصاوب لنا الالكتريسيتي، ممكن نبخر واحد الماء وواحد لالتيرناتور غيدور وغيعطيني الكتريسيتي صافي. دونك ce qui donne une énergie thermique utilisable, production d'électricité. و le reste اللي غيبقى ديال لي ديشي، داك لي ساندر الى اخره، داك الرماد الى اخره. Et les résidus البقايا sont utilisés dans les travaux publics. ممكن هو اللي كنديروا فيه الزفت في الطرقان باش كنزفتوا الشوارع انطلاقا من هاد لي زيليمون. غير البروبليم شنو هو ديال هاد لانسينيغاسيون؟ هما كاين البروباغاسيون دي غاز توكسيك في الاتموسفير. هذا هو البروبليم ديال لانسينيغاسيون، ان كتطلق لنا واحد لي فيمي، واحد السحابات اللي فيهم دي غاز. هذا هو الامباكت ديال لانسينيغاسيون. هذه الكاتريام تكنيك هذه خاصه بماتير اورغانيك و انورغانيك بجوج. وشنو كتعطينا؟ فيها انرجي تيرميك، هذه فيها انرجي صافي. تري بيان. سانكيام تكنيك سي لونفيسمون هو الطمر ديال النفايات، جاي من فوس. انفويسمون فوس هي حفره، فوس. شنو كنديرو؟ كنمشيو وكنديرو كرياسيون دون فوس، كنصاوبو واحد الفوس، متفقين؟ كتكون بيان سور تري لوان دابيتاسيون، بعيده بزاف على التجمعات السكانيه، متفقين؟ وخصني نطمر النفايات، ولكن غادي نطمر لي ديشي نون دونجورو فهاد التكنيك ديال لونفويسمون. تري بيان. اذا اول حاجه كنعرفوا بان لي ديشي كيطلقوا واحد الليكيد، داك الليكيد فيه لي ميكروب، فيه لي ميتولوغ، يقدروا يتسربوا لي ناب فرياتيك، يعني لي زو سوتوغين، المياه الجوفيه. اذا شنو خصني ندير لواحد لاكوش ايزولونت. هنا كندير واحد لاكوش ايزولونت باش كنصاوبها. كنصاوب لاغجيل بالطين كوش ايزولونت باش كتكون مصاوبه بارجيل. علاش؟ حيت الارجيل كيمتص الماء، ما كيخليش الماء يدوز، ماشي بحال لو سابل، عنده كاباسيتي دو ريتونسيون دو مرتفعه. مزيان. وكندير هنا لي ديشي ديالي، ها هما، وكنسد عليهم بحال هكا. تري بيان. اي بلاصه كنحط فيها لي ديشي باش كتسمى بديشارج. اذا كما قلت لكم في الفيديو السابق عندنا دو ديشارج، كاين ديشارج كونترولي وكاين ديشارج نون كونترولي سوفاج. هذه خصها تكون كونترولي، خصني نراقبها ضروري. علاش؟ باش ما يوقعش التسرب ديال لي ديشي vers les eaux souterraines. Donc l'enfouissement, c'est le stockage des déchets non dangereux dans une décharge contrôlée. Donc هادو لي تكنيك اللي كاينين، هادو لي تكنيك. حاول تقاد معايا الكور، متفقين؟ وكتب هاد الشيء عندك وقاد هاد لي ديفينيسيون، حفظهم باش نكملوا ان شاء الله ونجيبوا اون بون نوت في البوليسيون. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للبارتي 2. البارتي 3 غادي نشوفوا لي ميليو بولوي، غنشوفوا لي فيت سير، غادي نشوفوا لا ديستركسيون دو لا كوش دوزون اي لي بلوي اسيد.
دونك نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم.